Bon, salam alaikum les DZ. حبيت ندير لكم une nouvelle chaîne. C'est ma première vidéo dédiée vraiment pour toutes les femmes algériennes, les femmes les DZ تاع الجزائر ومام خارج الجزائر bien sûr, تونس, مروك, وين حبيتوا, وين تكون جزائرية ان شاء الله تكون حاضره في هذه لا فيديو. انا حبيت نبارطاجي معكم واحد درت une formation il y a pas longtemps تاع prothésiste angulaire وبروفيسيونيل وحبيت نوري لكم يعني ما فورماسيون جو لا بارطاج افيك فو اذا حبيتوا تعرفوا كومون سا مارش واش من لي برودوي يوتيليزيوه كي تروحوا ديروا لا فرنش مانيكير ولا كي تروحوا ديروا لي جيل دو كولور اكسيتيرا. انا نوري لكم كامل واش درت في لا فورماسيون si ça vous intéresse et tout وان شاء الله بسم الله حبيت نبدا لكم واش لازم تشرو exactement. هذا واش عندي actuellement. C'est un kit débutante. تما مازال ما شريتش فريمون لي فري تروك هادوك حاجات كبارين مازال ما بديتش باسكو ما على باليش اسكو حنكمل في هذا لو دومين باسكو حبيت نبدا تما حبيت ندير نايل اوسي حبيت ندير بزاف عفايس مي ان شاء الله نبداو بهاد لا فيديو صغيره ان شاء الله تكونوا نومبروز ان شاء الله يكونوا غير نسا جامري بيان غير نسا و اي بي فوالا نبداو على بركه الله. مرحبا بكم في ما نوفيل شين ان شاء الله تعجبكم. الوغ في هاد لا نوفيل شين نوري لكم فريمون كل ان شاء الله نوري لكم نوري لكم فريمون كلش. دونك نبداو كي شريت لو كيت ديبيوتونت هو في اونغل 24. سي اون بون مارك نورمالمون هاد لو سيت اونغل 24 سيت المون عندهم دو بون برودوي يعني ما عندي ما واش نقول مي جوست لا مان en fait c'est un petit bémol parce que j'aurais dû كان غير شريتها من سيت امازون باسكو تقدري en fait ديري مي فات سبعتين كما راكم تشوفوا ما تقدروش تما تبوجيوهم كيما تحبوا كيما تحبوا مي معليش هادي باش نونطرينيو برك فيها ايتو. عندك شوف هادو كامل درت لهم دو جيل ما تشوفوش برك هاد صبعي وعندي صباع واحد اخر تبليسيتهم جو مسي فريمون بليسي مي معليش فوالا. هادي اون ما دونطرينمون كيما راكم تشوفوا نونطرينيو فيها. عندك لي بيي تاني تحاشاكم. انا رجلين ان شاء الله مانيش حابه نخدم في رجلين دونك وشريت فريمون ان بتي تروك كيما قلت لكم فريمون حاجه صغيره اون بتيت ماليت هكايا. هذه شريتها باغ كونطخ بلو لي بيلول واحد لا بوتيك هنايا في فرنسا باغ كونطخ باسكو انا اكطوالمون عايشه في فرنسا. عندي كنوادر واش عندي هنايا هنا واش تحقوا يعني في فريمون في اذا عندكم زعما باغ اكزومبل دي كليونط كوا كو سوا لازم لكم لي نيونسي هادوما تما ديروا فيهم دي موديل اي تو كيما راكم تشوفوا هكايا لي نيونسي دو كولور تاعني ولا دو فورم ولا كيما حبيتو كيما راكم تشوفوا. فوالا عندكم لازم تاني تسحقوا دي بانسو. انا ما عنديش بزاف مي ان شاء الله نشري بليزيور. هذا بور لاسون راني ندير غير روحي دونك جو با لانتيري نشري بزاف. عندكم ان نيونسي ديفيرون هكايا تانيت. عندكم دي ليم فرانشمون جو كونساي لا مارك سي ميو. كاين ازو كاين بليزيور بروفيسيونيل كيما راكم تشوفوا. هذه 180 دونك عندكم بليزيور. هذا سي باش تنحي لا بوسيير كيما كتليمي كتنحي لا بوسيير وبيا عندك كان واحد اخر. هاد لو بانسو تانيك سوا النيل ار سوا ديري بيه واش حبيتي. فوالا نيل ار ولا تنحي منهم باغ اكزومبل لي زوتوكولون هكايا. فوالا لي زوتوكولون هادوما. وهنايا واش عندنا هنا عندنا تاني كامل لي كولور تما بان سولمون ما قدرتش فريمون نوري لكم كيما راني حابه مي ان شاء الله نهار كي نشري لو تريبيي والاخر تريبيي ونشوفوا كيفاش نديرو. هذا عندك سيباراتور دورتي تاع لي بيي ديري بين صبعتك تاع رجلين حاشاكم. وهذا سي اون سيليكون تما تقدري تيليزيه بليزيور فوا. فوالا تما تغسليه. هذا il est pas jetable parce que c'est en silicone ce que je trouve c'est bien mais عندي واحد اخر ماشي en silicone عندي واحد اخر نورمال هكايا. Donc voilà. عندي هنايا plusieurs couleurs. هذا déjà c'est le gel de construction. هدايا راني حابه نوري لكم فريمون بزاف لي ديتاي لي كولور كيفاش مخدومين كيفاش نديروا اون بوز. نوري لكم او موان ان دوا و دو دوا كيفاش نستعملو. عندكم هذا كوب كيتيكول هذا نحي لا بو اونتر صباعتين هكايا هنايا هكايا. هذا فو فير تري اتونسيون. عندنا لو برايمر اللي ديريه زعما او ديبي. عندنا هدايا تانيك ستامبينغ هكا دايري باش ديري لي موتيف هكايا. فوالا ستامبينغ يعني فوالا. عندكم مانيش حابه نوري روحي ولا تخبيت مورا هدايا
c'est que pour l'instant, voilà. إذا مشات لاشين تاعي بالك تشوفوا وجهي هدايا نكوبيو باغ اكزومبل نهار كيديروا لي كابسول سي كوا لي كابسول اللي ما تعرفش بيان سور راني نقول هذا بيان سور هاد لا فيديو تجي الناس اللي ما تعرفش اللي تعرف الله يبارك ربي يزيد لكم هاد اللي ما يعرفوش يعني هادوما لي كابسول زعما كيما لي فوزونغ سي دي فوزونغ ان فيت مي دي كابسول فوالا عيطولهم ديريهم وكي تقطعي هاد لو سونس هكايا عندنا جا شريت فريمون كالكو كولور بزاف شابين سورتو هذا بزاف شباب عنده دي بايات فريمون ليجير عندنا هدايا اون فيولي هدايا هذا بزاف شباب تانيت هذا سي الكوتون باش اون ديغريس هادو كامل سي دي كولور لي فيا دونك لازم تقعدوا ان شاء الله vous serez vraiment nombreuses باش نوري لكم فريمون بالعقل راني شويه يسوفلي باسكو j'ai mis mes enfants à l'école وديتهم اون فواتور الوغ طونوبيل وعييت هذا هو تانيك بور ديبوسييري هكايا هادو عندك لاكول بزاف شابه انا لاكول نيتيليز ما نكذبش عليكم تعجبني بزاف بيغيساج اللي يعرفوا اللي عايشين في فرنسا ودايرين هاد لا فورماسيون يعرفوها وهذا روبوس كيتيكول تانيت نحب لابويتو نوري لكم ان شاء الله باذن الله اذا شفت فريمون سافا فريمون مارشي ماشي نقول راني نسنى 7 ملاير لوان دو لا مي Mais j'aimerais bien. Surtout, c'est dédié à la chaîne pour les mamans au foyer. Moi, actuellement, je suis maman au foyer. Et voilà, ça les intéresse. Surtout les Haïtiens vraiment français, parce que je sais pas ce que vous dites, quand vous faites les boutiques, parce que français, quand les boutiques, quand même, tu m'as تقدروا. T'as compris? Donc, c'est tout est à disposition. C'est à disposition, j'ai envie de dire. Donc, voilà. وهذه هي la ponceuse. حبيت نوريها لكم la prochaine fois كيفاش نستعملها. ما خديتهاش يعني فريمون بويسونت مي ان شاء الله ناخذ واحده اخرى بلو بويسونت هادو مع لي زومبو تاعها ايتو باش كليمي كي يكون هذاك لو جيل فريمون سمحوا لي فريمون بور لا فيديو على بالي راني نبوجي شويه مي ان شاء الله نشري التاويل ان شاء الله نشري بالعقل سي جو تروف كو ما شين فيها شويه برك غير شويه ça va m'encourager vraiment هذا تانيك كلينر voilà triple action ils sont super bons comparé à Bonilux qui tu faut Bonilux il faut blim هدايا le site Angle 24 هذا pour dégraisser ou pour dégraisser باش ما يقعدش هكايا الوسخ زعما تاع لا بوسيير اللي درت شتي كيتليميو يكون تكون بزاف لا بوسيير تاع لونغل هذاك تاع لو جيل وسمو alors هذا il va bien nettoyer dégraisser en même temps voilà وعندنا plusieurs capsules هادو ما تاني شريتهم Angle 24 عاملك هادو كامل فوالا و عندي بزاف هنا لي لين تانيت هكايا ولا البوليسوار تانيت لي بلوك بوليسوار عندي ان بتي تروك هكايا تسمع بوغ لانستون شفت فريمون كيما قلت لكم ان بتي كيت ديبيوتونت يعني مازال ما تولتهاش باسكو بوغ لانستون كيما قلت لكم راني ندير غير روحي فوالا وانايا باش نقول لكم هذه لا لامب يو في باش لو جيل ينشف فيها حتى 60 سكوند مي كاين حتى 2 مينوت 3 مينوت ان شاء الله نبدلها افيك لو طون وانا قلت لكم بور لاستون انا شوي تكنيسيان سوبيريور ان ماركتينغ تما سي با دو تو مون دومين انا كي خدمتي سيتي جيتي كونسيير كوميرسيال كنت نبيع سوا لي فواتور سوا لي كاميون اكسيتيرا دونك سي با دو تو مون دومين ça mais tellement j'adore ça c'est tellement femme tellement bien certes كاين يقول لك نو لو جيل بزاف سي وي فيهم كاين اللي فيهم لي برودوي شيميك كاين شي داكور بيغيساج بالك فيها تاني هذه باسكو انا نستعمل قلت لكم بيغيساج بور لانستون انتر بيغيساج اي اونغ 24 مي ça m'empêche pas نشري دي سيت واحد اخرين زعما ماشي معروفين مي يكونوا ملاح Je sais que c'est vrai, le gel, le كان ما ديروهش bien, كان يحكمكم ان شوك هكايا زعما بعتو مبل ولا ان مبل طح عليكم هكا على صبعكم سي سور كو سي لو شوك اذا ما درتهولكش بيان اي تو لونجليتير كو اي سي فري كاين اللي فيهم لي برودوي شيميك مي كاين واحد لا مارك غلام ليدي ولا يا ربي نسيت ولا نسيت اسمها غلام ليدي جو كرو قال لك نورمالمون ما يخدموش على لي زانيمو هذا انا جيمري بيان لا تيستي مي سي فري سي با دوني هذا غير هذا لو كيت اللي شريت فرانشمون يعني سي با دوني مي ان شاء الله نكمل نشري بلوس باش نوريكم بلوس دي فيديو نوريكم سواء نونطريني قلت لكم في لامان دونطرينمون هاديه راني حابه نبدلها ما نكذبش عليكم باسكو هذيك في لو سيت امازون خير من هاديه باسكو تقدري تما سي مانيابل تقدري تجيبيهم صبعتيها حتى لعندك هذيك لا ماو هاديه جو غالير ان بتي بو سي فريمون بلاستيك دو شي بلاستيك كوا
صح تبانك شغل اون vraie main mais bon donc voilà حبيت vraiment je partage ça كيما قلت لكم pour les mamans les jeunes filles اللي حبت دير هاد لا فورماسيون ربي يكملها تاخذ une idée à peu près واش لازم تشري واش ما لازمش تشري vraiment le kit débutante ولا حبت دير في دارها parce que je sais en Algérie c'est super cher في الجزائر راني شافيه صافي 7 سنين انايا عايشه في فرنسا باسكو تزوجت هكا اكسيتيرا دونك راني شافيه ولا العظيم كنت نطم بالدورو باش ندير اون فرنش كي مكوتي جوست يعني غير 300,000 وجاتني غاليه 7 سنين اون اغيير 300,000 جوست اون بتيت فرنش و فرانشمون سيتي جولي كانت وحده راني شافيه في باب زوار فريمون باب زوار فريمون جي ريان ا دير elle était vraiment professionnelle يعني خدمت très très bien et j'ai pas osé يعني كي كنت تماك j'ai pas osé نقولها وين درتي اكسيتيرا واش ما باسكو في الجزائر كيما تعرفوا ما نعرفوش وين كامل دايرين هاد لي فورماسيون اسكو سا اكزيست اسكو كاين دي بوتيك هكايا باش تشري tu peux te permettre n'importe qui يجي يشري اسكو بزاف حاجات دونك les filles et les femmes les mamans les jeunes filles العزبات tout le monde انا j'aimerais bien هاد la chaîne qu'on dédie vraiment pour les femmes j'aimerais bien que ما يكونوش متخبيين زعما رجال مكتوبين اسماءاتهم بنساء وجو زعما يحطوا دي كومونتير نابورت كومون باسكو انا ما جو با ان بارلي de ça on supprimer on bloquer jamais نسمعوا عليهم ça c'est sûr mais ça serait dommage كي تكون باسكو c'est dommage انا نقول نشوف بنات بزاف يوتيوبرز يقولوا oui j'espère qu'il y aura que des femmes alors qu'il y a des insultes des femmes à l'insulte comme un homme non c'est pas possible انا je sais que كاين بزاف رجال يتخباو مور هاد العفايس و vice versa bien sûr كاين اسمياتهم رجال و اكسيتيرا واحد يكون اونيت معليش اذا انت مرا بيني روحك بلي تي مرا كتبي اسمك بلي تي اون فام et تي un homme tu vois un homme et c'est tout et j'aimerais ça sera entre femmes parce que je vois pas un homme pourquoi علاش يدخل يوتيوب alors que c'est que des trucs de moi je trouve même si كاين رجال فرنسا كاين بزاف راهم يديروا فرنش يديروا هكا النساء et tout mais انا j'aimerais bien كيما يقولوا و سي تو وان شاء الله تعجبكم لي في وسمحوا لي بزاف بور لا فيديو باسكو راني نبوجي غراف وان شاء الله تعجبكم لا فيديو بارطاجيوها ان شاء الله on sera nombreuses les DZ و يورا plusieurs sujets ان شاء الله نهضروا عليهم انا ان شاء الله ما يكونش دي روتين باسكو انا ما عنديش اون روتين في حياتي ما نكذبش عليكم انا المون كوتيديان il est différent de jour en jour كل يوم حاجه جديده مليحه وماشي مليحه سا ديبون زعما ما عنديش حاجه فيكس هكايا زعما غدوه تا نوض نو وين نوضو كامل الصباح اكسيتيرا مي كل واحد واش يدير كل واحد حياته كل واحد سي بروجي دونك انا ما عنديش لي روتين ما تقولوليش ني روتين ني ريان دو تو باسكو انا ما عنديش لي روتين قلت لكم مون كوتيديان il est différent même si تسمعوا مفهوم يقول لكم وي comme d'habitude mais c'est pas comme d'habitude en fait en vrai كاين بزاف فوالا c'est beaucoup de choses وان شاء الله bien sûr par contre كاينه حاجه اللي نحبها بزاف جادور كي نشري دي تروك كي نشري دي تروك نوري لكم باغ اكزومبل مون شوبينغ تو ما تخافوش انا شوي با شوبينغ راح نشري دي غروند مارك دو فو انا كما يقولوا بنت الشعب انا ما طمع حتى واحد في يوتيوب ما rien du tout انا كامل عايشين كيف انا شوي ديزولي ماشي جو vais critiquer personne حتى يوتيوبرز دي بيان اني يوتيوبر مي انا نشوف الشعب تاعي يعني ما عندوش واش ياكل لا بلوبار سمحوا لي من لا بلوبار ونجي نبارطاجي ونقول لكم فوالا درت منا يعني ولا العظيم جو بو بارطاجي قلت لكم زعما باغ اكزومبل الماكله واش قضيت مي حاجه لي سور تقدروا تشروها ومام اللي ما عندوش ما واحد يقدر يشريها له فهمتوا انا جامبا انا نكره نقول كلمه انا مي شو باش نقول لكم انا باسكو فوالا ما كاينش اللي حي يهضر عليا نهضر على روحي جو ديتيست ça ما نكره فريمون نكره وما على باليش اللي داير خير الله يسهل عليه اللي ماشي داير ان شاء الله يدير ولا مام اللي ما عندكمش بلو بو اللي عندكم قرعه ما برك تكفي اقسم بالله غير تكفي يعني الواحد ما يتجهلش يقول لكم اشروا من بعد يعطي لكم ان كود كيما انا نشوف ولا العادي ما يعطي لكم ان كود تروحي تشري صباط ديجا حنا صباط يجينا 200,000 يجينا غالي كيفاش تقولها تشري صباط 250,000 2 ملايين و500 تقول له والله تقول له الواحد والله العظيم ليسونسيال ما ندخلوش بزاف هاد لي سوجي حبيت نعرفكم فريمون على روحي ان شاء الله تعجبكم لا فيديو سمحوا لي باسكو اني فريمون مزروبه باش نطيب الفطور لمي زونفون
وان شاء الله تعرفوا عليا اكثر، ان شاء الله تعجبكم هذه، ان شاء الله حنايا لو سوجي تاعنا نبداو به سي بيان هاد لو كيت، ونوري لكم لي كولور باغ كولور، ونوري لكم واش حنزيد نشري باسكو حنشري بزاف حاجات، وان شاء الله سوا نوري لكم في مي دوا نهار كي نعاود نرجع باسكو بداو يطلعوا لي غوبوس كما راكم تشوفوا. دونك سوا نوري لكم كومون في ايتاب باغ ايتاب، وسوا نوري لكم في لا مان دونترينمون. دونك لي دي زاد نتكل عليكم، تهلاو في روحكم، ان شاء الله هاد الوباء يروح علينا، ان شاء الله يفوت علينا مي كوم اون فلاش، فليشه كما يقولوا في الجزائر. وانا تاني كاني نحبط فريمون الجزائر، وان شاء الله اذا شفت فريمون لاشين تاعي فيها غير شويه، ان شاء الله نهار كي نحبط نعرضكم dans une salle des fêtes ولا même pas يا لو كان ميم اذا كنا 5 6 ولا غير 5 6 نتلاقاو ونقصروا نهضروا على بوكو دو شوز بيان سور بور لي فام. وانا ميم انا كي نحبط ما نكونش وحدي، نكون مع خوالي، نكون مع زافي كومبري، ما نكون مع ناس يعني نو سي جامي، هذه الدنيا ما نعرفوش حيصرى. دونك ان شاء الله باذن الله هذا الوباء يروح علينا. واش نقول لكم، اللي مات الله يرحمه، اللي ماتت الله يرحمها، ربي يصبرهم يصبركم. و... واللي ماشي مزوجه ان شاء الله تتزوج، واللي ماشي والده يا ربي يحملها، ولا مام الراجل اللي دا ماهوش قادر مسكين يجيب دريه ان شاء الله ربي يداويه، ان شاء الله ربي يعوضه. امين يا ربي، ان شاء الله ربي يستر خياتي وخواتاتي امين اجمعين، الجزائريين بيان سور مراكاو لي تونيزيان اللي قدامهم اليمن السودان كامل العرب المسلمين، وما ماشي عرب مسلمين، المسلمين في كافة العالم. ونقول لكم لي ديزات سلام، وان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو، و تري بيانتو ان شاء الله باذن الله. سلام.